عيد الفطر 2026، هلال سجيل وفرحة المجتبى الرقمي. تخيلوا معايا وحنا جالسين في اللايف المباشر والساعة واصلة ل 28 بتوقيت درب غلف الفضائي، والمذيع كيهضر على صواريخ سجيل اللي فيها 100 طن ودرونات شاهد اللي مصبوغة بصباغة الكرواسة. فجأة تقطع الإرسال بواحد بوق كوني مجهد. خرج الهولوغرام ديال وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية في السماء فوق مركب محمد الخامس الطائر، وأعلنوا باللي غدا الجمعة 20 مارس 2026 هو عيد الفطر. المذيع اللي كان كيكحب فيروس نبتون ناض كيقفز بالفرحة وقال: يا إخوان، خبر عاجل هرب من ناسا، الهلال بان، والمغرب كالعادة هو الرادار الحقيقي ديال المجرة. القوات المسلحة الملكية استعملوا تلسكوبات بالليزر الأخضر وشافوا الهلال وهو كيتفلت ما بين صاروخ سجيل وقمر صناعي ديال إيلون ماسك. في هاد اللحظة المجتبى اللي كان كيقرا في الرسالة السرية صيفط ايموجي ديال القلب وحلوة كعب الغزال وقال لحركة سامح: حبسوا عليا تفعيل الجبهات دابا، غدا العيد وما كاين لا 100 طن ولا وقود صلب، كاين غير الوقود السائل ديال اتاي والرزه بالزبده. حتى ناطان اللي كان حابس في القهوة بصباعانو ستة نزلات عليه النية المغربية وطلب بسطيلة من النوع الرفيع وقال: مبروك العيد للمغاربة، هاد الناس راه حتى الرادارات ديالنا ما كتقدرش ترصد الفرحة ديالهم. وزارة الأوقاف أكدات بلي رمضان ما كملش 30 يوم هاد العام، حيت الهلال شافوه النظار والمندوبين وحتى الروبوتات المؤمنة اللي خدامة بال GPS المغربي.